Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. L'univers plus de physique-chimie de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui nous avons la page 47 concernant la mesure de la pression. يعني اليوم غادي نحاولوا نتعلموا أننا نقيسوا الضغط. Donc on va commencer par les unités de la pression. Donc l'unité légale de pression est le pascal de symbole PA. Donc on utilise aussi souvent le hectopascal. Un hectopascal est égal 100 pascal. Le bar, un bar est égal 100 000 pascal. إذن هنايا كيعطيونا الوحدة العالمية. دونك الباسكال اللي كنرمزو ليه بي ا هي الوحدة العالمية لقياس الباسكال، ولكن هناك بعض الوحدات اللي كنستعملوهم سوفون، الوحدات الشائعة مثلا لو هيكتو باسكال وكذلك البار. دونك هذه وحدات أخرى، ومن خلال هذه العلاقات إلا عطاونا شي إكزيرسيس دونك مازال غنشوفو في لي زيكزيرسيس كومون فير دي كونفرسيون، كيفاش نديرو تحويلات من الهيكتو باسكال للباسكال، من الباسكال هيكتو باسكال، من البار للباسكال ايتترا. دونك غادي ندوزو دابا ل 3 دو لاباغاي دو ميزور. La pression atmosphérique se mesure grâce à un baromètre. Et la pression d'un gaz enfermé dans une enceinte se mesure grâce à un manomètre à aiguille. إذن هنايا عندنا جوج ديال الأجهزة، جوج ديال لي زاباراي اللي كيقيسو لينا لا بريسيون. كاين عندنا البارومتر وكاين عندنا المانومتر، وهنايا خصنا نفرقو بيناتهم. لو بارومتر سي بور ميزوري لا بريسيون اتموسفيريك. إذا إلا بغينا نقيسو يعني الضغط الجوي كنستعملو البارومتر اللي عطاونا في لو دوكيمون ا. دونك هذا سي ان بارومتر. وهنايا لو مانومتر إلا بغينا نقيسو واحد الغاز في واحد لونسينت اونفيرمي، واحد الغاز محبوس، اما في واحد لو ريسيبيون بيان واحد السرنج. اذا هنايا كنستعملوا لو مانومتر. هنا عندنا جوج انواع د المانومتر، هذا مانومتر ايغوي عنده الابر، وهذا مانومتر الكترونيك بحال كما شفنا بالنسبه للميزان لقياس الكتله. كاين عندنا روبرفال عنده الابره، وعندنا لا بالونس الكترونيك كتعرف دونك عند فيها ارقام. اذا كذلك بالنسبه للمانومتر، بينما لو بارومتر عندنا فقط حاليا هنا ديال الابر، دونك ا ايغوي. دونك هادو هما الاجهزه اللي كنستعملو. دونك خصنا نفرقوا بين لو بارومتر اي لو مانومتر. دونك غادي نمشيو دابا للتروازيامون ميزور دو لا بريسيون دان غاز. دونك دابا الا بغينا نقيسو لا بريسيون دان غاز، ماشي لا بريسيون اتموسفيريك، هنا غندرسو فقط لا بريسيون، وعندنا عاوتاني حصه غادي نحاولوا ندرسو فيها لا بريسيون اتموسفيريك. دونك اون بوز لا كيستيون. دابا السؤال هنا مطروح: كومون اوتيليزي ان مانومتر pour mesurer la pression d'un gaz. إذا كيفاش غادي نستعملوا الجهاز مانومتر هذا أو هذا باش نقيسوا la pression d'un gaz. Donc comment utiliser le manomètre؟ غادي نحطو كوم بروبوزيسيون. مثلا on relie، مثلا غنقولوا on relie un manomètre. إذا غادي نربطوا المانومتر باش او ريسيبيون، لان حنا مادام كنستعملوا المانومتر وبغينا نقيسوا لا بريسيون، اذا الغاز خصو يكون محبوس في واحد لونسانت، في واحد لو ريسيبيون، في واحد السرنج. اذا داك الغاز خصو يكون محبوس، وحنا غنروليو غنربطوا بين لو مانومتر كما كنشوفوا هنا. من هنا كنروليو الا كان الكترونيك او لا ا ايغوي. دونك اون رولي ان مانومتر او ريسيبيون، الإناء اللي فيه كي كونتيان لو غاز. داك الإناء اللي فيه الغاز وبغينا حنا نقيسو لا بريسيون تاعو، اون فا لو روليي ونتسناو نشوفو الريزولطا اللي غتعطينا
le manomètre. Donc, qui contient le gaz. Donc, هذاك الغاز اللي بغينا نقيسو la pression تاعو. هذه c'est une proposition. غادي نمشيو نشوفو comment va-t-on utiliser un manomètre pour mesurer la pression d'un gaz. Donc, je réalise là l'expérience. Donc, relie l'embouchure d'une seringue. Donc, هذه هي l'embouchure ديال السرنج à mi-cours. كنحطوها à mi-cours يعني في الوسط à un manomètre document A. Lire la valeur de la pression indiquée par l'appareil. إذن في هذه الحالة غادي نقيسو ونشوفو شحال لا فالور اللي غادي تعطينا. دونك هنايا اون فا دابا حنا لاحظنا وحنا شفنا شحال القيمة اللي غادي تعطينا وغادي نجاوبو على لي كيسيون. دونك لا بروميير كيسيون j'observe et je découvre ou là j'observe et j'interprète. Donner la valeur de la pression du gaz en précisant l'unité. إذن حنا شنو كنستعملو هنايا؟ هذا سي ان مانومتر. إذن شحال القيمة اللي عطاتنا زيرو. دونك إلا رجعنا للمانومتر غادي نقولو زيرو باسكال. علاش؟ لأن الإبرة بقات بلاصتها بقات أزيرو. علاش؟ لأن كتسنانا نضغطو. خصنا نضغطو عليها باش غتعطينا لا بريسيون. Donc la question, comment varie la pression lorsque tu pousses le piston? Donc il a تكينا على البيستون كيفاش غادي تغير القيمة نتاع لا بريسيون. دونك ما احنا شنو قلنا؟ دونك إلا ضغطنا على لو بيستون شنو غيوقع لو فوليوم؟ دونك لو فوليوم ديميني ومادام لو فوليوم ديال السورانغ نقص إذن لا بريسيون أوغمونت. Donc la pression augmente. إلا ضغطنا على لو بيستون شنو غيوقع للإبرة؟ الإبرة غتعطينا اون فالور دو بلوس. إما تعطينا 5 باسكال ولا 6 باسكال ولا 10 باسكال على حساب الضغط ديالنا. بلوس كنضغطو أكثر بلوس لا بريسيون كتزيد أكثر. دونك tu tires le piston. بينما إلا جرينا لو بيستون لا بريسيون ديميني. لأن علاش؟ لأن الحجم زاد. دونك لا بريسيون ديميني. هادشي ديجا شفناه تكلمنا عليه ولكن المانومتر كيزيد يثبت لينا الحقيقة اللي كنعرف. دونك غادي نختمو بهاد جو روتيان قبل ما نشوفو لا بريسيون اتموسفيريك في حصة أخرى. دونك بوغ ميزوري لا بريسيون دان غاز هنا خصنا ندققو في المعلومة. هنا كنتكلموا على لا بريسيون ما عندنا علاقه بلا بريسيون اتموسفيريك في هذه الحصه هذه. الا بغينا نقيسوا لا بريسيون دان غاز اون بريزوني يعني محبوس في واحد لو ريسيبيون اون غولي ان مانومتر ا سو ريسيبيون. اذا كنربطوا داك المانومتر الجهاز لقياس لا بريسيون مع ديك لو ريسيبيون. لورسكون كومبريم حنا كنعرفوا بان لي غاز sont compressibles et expansibles. إلا ضغطنا على le gaz la pression augmente. Si on détend un gaz ou إلا زدنا في الحجم نتاع le gaz ووسعنا الغاز donc la pression diminue. Donc voilà tout ce qui concerne هاد la séance. La prochaine fois on va voir la même page. Donc هنايا غادي نشوفو la mesure de la pression atmosphérique.